السلام عليكم خوتي العزاز، كيف بقيتو؟ مزيان؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم دائما تكونوا على خير وبخير. تحياتي للخوت خارج الوطن وداخل الوطن. المهم اخوتي العزاز، اليوم غنشارك معكم اللحيمه. ها انتم، غنطيب اللحيمه باللحم كما شفتوا معايا. عندي هنا اللحيمه، درتها هنا ثلاثة البصلات متوسطين، شنانف كما كتشوفوا. ودابا غندير العطريه، سكينجبير والبزار والخرقوم، وغادي نوريكم كيفاش كنقي اللقيم. ايوا خليكم معنا اخوتي العزاز، تابعونا ما تمشيو فين. المهم الخوت، دابا هنا درت الزويته ودرت شوية الثومه حكيتها كما كتشوفوا معايا. درت الخرقوم، معلقه صغيرة الخرقوم، معلقه، نص معلقه سكين ديال البزار ومعلقة سكينجبير. دابا غنديروا الطنجره ديالنا تشحر وتخليكم معايا. المهم تابعونا. المهم الخوت، اللقيم هو هذا كما شفتوا معنا، هو اللقيم وهذا. دابا غادي نقية وغادي نغسلوه مزيان، ومنين غادي طيب اللحيمه غادي نديرو يطيب. هو راه ما كيبغيش يطيب بزاف. ايوا هذا الشيء اللي كاين اخوتي العزاز، كل واحد خيرو في دارو، غير كنشاركو مع خوتي العزاز اش كنديرو، وهذا ما كان. تابعونا. المهم الخوت، كما كتشوفوا دابا حنا كنقيو اللقيم. ها انتم، نديروا له بحال هكا بالموس باش كتحيد له ديك الدريعه اللي في قلبو بحال هكا، ونحطو في الماء باش ما كيكحالش كما كتشوفوا معايا. ومن الاحسن الماء يكون فيه شوية ديال الملحة والحامض باش هو ما كيكحالش. بحال هكا، ها كدوري بالموس هكا حتى كتحيد له هذيك الزريعه اللي في قلبو. هنا كتولي القيمة بحال هكا، فيها لا زريعه لا والو. هذا هو وقتو، دابا راه متوفر في السوق، موجود الحمد لله. واللي ما كلاش في هاد الوقيته راه بحال ما كلا والو، هو راه هذا هو الوقيته ديالو. عزيز على الناس زمان، على الناس بالفاس القدام، يحماقوا على اللقيم بحال هكا. خوتي العزاز، المهم اخوتي العزاز كما كتشوفوا بحال هكا، نبقى نحيد له هذيك الزريعه اللي في قلبو هكا بالموس بحال هكا. وهذا ما كان اخوتي العزاز، كما قلت لكم راه دابا الموسم ديالو متوفر في السوق، غير اللي ما بغاش يشريه هذه الوقيته ديالو. وبلا ما نطول عليكم تابعوا الفيديو. المهم اخوتي العزاز، كما كتشوفوا دابا ها انا ساليت التنقية ديال القيم، وهذا هانتوما. ودابا غنحل الطنجره وغادي نشوف اللحيمه واش طابت، نديرو في الطنجره. ما نطولش عليكم، خليكم معايا. المهم اخوتي العزاز، حليت الطنجره ديالي، اللحيمه هي طابت، القيم ديالي ها هو غسلته ومرحته مزيان. دابا غادي نديرو في الطنجره بحال هكا وغادي نسد عليه يطيب بحال هكا. وهذا ما كان، وتابعوا الفيديو خوتي وتبارك الله عليكم. المهم الخوت، الطنجره ديالي هي طابت كما كتشوفوا. دابا خليتها غير تحبه شوية باش ما تبقاش فيها المرقه بزاف. وجا واحد القيم طاب وفقع ولا على مزيناتو. ما نقولكمش الخوت كيفاش جات هاد الطنجره ديال القيم، ما شهيتكم الناس العزاز، تبارك الله عليكم. كما كتشوفوا معايا هي هذه هي وجدات الطنجره ديالنا، كلشي طاب كلشي جا زوين تبارك الله عليكم. تابعوني. المهم اخوتي، هذه هي الغديوه اللي شاركنا معكم اليوم. كنتمنى من الله تعجبكم، تعجب المتابعين ديالي، وتبارك الله عليكم. شكرا لكم بزاف، كنبغيكم بزاف. دعموا اختكم، عاونوها، وقفوا معاها، الله يجازيكم بخير ولا يخطيكم عليا. المهم كان هذا هو الغدا ديالنا المتواضع البسيط جدا. قبلوا عليا اخوتي العزاز ولا يخطيكم عليا. وهذا هو الغديوه ديالي اليوم، الحيمه باللقيم، شاركتها مع اخوتي العزاز. كما قلت لكم الموسم ديالو دابا، ودابا موجود الحمد لله، غير اللي ما بغاش يستافد منه ويطيبو. وتبارك الله عليكم وخليكم معايا. المهم اخوتي العزاز، كما كتشوفوا هذه هو الطنجره ديالنا كيفاش جات. انا صبيت الغدا للدراري هكا، كيجي ملبي مريقه ملبيه بصيله شنين فات باينة فيه كما كتشوفوا مدغمره. ودابا حنا صبينا الغدا للدراري. غادي نحط لهم الغديوه يتغداو. وهذا ما كان اخوتي العزاز، تبارك الله عليكم، شكرا لكم بزاف والله يخطيكم عليا. تابعوني. مين؟ قول لهم سلام، قول سلام السلام عليكم. عليكم ورحمة الله. زبط علينا كاع. اليوم غادي ماما طيبت معاها غدا ندوقوها. يلا دوق اسيدي، عيط لباباك. بابا عندي غدا. يلا عيط لباباك يجي. ايوا هذا هو اللي كان اخوتي العزاز، كانت هذه الغديوه ديالنا المتواضعة. كنتمنى بالله تقبلوا علينا وما تبخلوش علينا ب les likes. يلا دوق اسيدي دوق، قول لي كي جاك الطاجين بالقيل. لا. يلا مالك، فين هو باباك؟ حلوة الصحة. وين؟ الصحة والراحة سيدي. ايوا هذا ما كان اخوتي العزاز، هذا هي الغديوه ديالنا. يا بسم الله. دير العيم يا العيم اللي ما قلاش العيم. السلام عليكم اخوتي المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحة؟ كي بقيتو؟ دايرين والديكم وليداتكم، نحبكم دائما تكونوا على خير وبخير. اخوتي الجزائر الله يحسن لكم العون في هاد، الله يجعل ربي يخفف عليكم هاد النيران وهاد المحنة هادي اللي راه نتوما فيها، واللي مات اخوتي البركة في راسكم من جهته، والله يجعل ربي يصبركم الله يرحم ويجعل ربي الجميع. يرحم الجميع. وتبارك الله عليكم اخوتي، ونحبكم دائما تكونوا على خير وبخير، وتبارك الله عليكم. المهم اخوتي تبارك الله عليكم. يا بسم الله. السلام عليكم خوتي المتعاقدين، دايرين لاباس عليكم؟ كي بقيتو؟ دايرين مع هاد الدنيا وهاد الحرارة هادي اللي حنا فيها. نتمنى يكون عجبكم الغدا ديالنا. كي جيتكم الكسيصة اللي درت جلوستير. جيتي على هذاك مزينات. طوير جلوستير. المهم اخوتي تبارك الله عليكم، كان هذا يا هو الغدا بسم الله. ديالنا اللي شاركنا معكم اليوم، وتبارك الله عليكم وشهيه طيبة والقيم للجميع. احسن ما كاين اخوتي والله، اللي ما كان القيم غير الساعة هادي ولا احسن حاجة للدجاج. وتبارك الله عليكم، نتلاقاو في فيديو يا بسم الله. قادم باذن الله. شكرا لكم بزاف ومع السلامة. يلا باي باي. السلام عليكم اخوتي، تهلاو في راسكم وعاونونا اخوتي في هذه القناة ديال الله يجازيكم بخير وكثر خيركم يا ربي اخوتي. يلا اخوتي تبارك الله عليكم.